السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وفي احسن الظروف. ما ديوش عليا، راني كنتعطل شوية باش ندير لكم الفيديو، ولكن راكم عارفين. المهم بلا ما نبقى نحكي لكم كل مرة، راكم عارفين اللي كاين. ايوا نتمنى تكونوا كلشي بخير وعلى خير. هذا النهار غادي نصور معكم واحد جليبات deux pièces كما كتشوفوا معايا. هاد العام راه خرجت جليبه deux pièces كثيرة تبارك الله. هنايا هادي خدمناها بال mousseline، mousseline مطروس كما كتشوفوا معايا، ولا والكريب. السيدة بغاتها مطروزه في القميص تحتاني في الموسلين. وهنايا راندا كما كتشوفوا، راندا وال gourmette والخدمة الرباطي داخله فيها الطريزه الرباطي. تشوفوا معايا جات زوينة الصراحه، وواحد ال couleur اللي هو اكثر من رائع، مع انه ما بينش مزيان في الكاميرا. نتوما تشوفوا ليديدات كيفاش جاو مطروزين بنفس ال couleur ديال الموسلين اللي كاين لتحت. جاو الصراحة واعرين، خديمه خفيفة بالراندا ولكن جات رائعة. وال couleur اش غادي نقول لكم، هو هذا تقريبا جاي واحد ال vert eau مغلوق، ما عرفتش. المهم اللوين واعر واعر. المهم vert eau كيكون شوية خفيف، هذا بحال اللي جاي مغلوق، وهذا ال couleur ديالو جاي واعر الصراحة. خديمه ديال راندا خفيفة ولكن كتجي شي حاجة همويه. وتحتاني راه مطروز كما شفتوا معايا بالرباطي، بحال الشكل اللي مطروز في اليدين. جا ال couleur صراحة هذاك التحتاني مع الفوقاني جا واعر. نتوما كتشوفوا داك الخضيض الدروج، هذاك ال marron خفيف مايل للبيج، بحال قلتي بيج مغلوق، هو هذا بحال قلتي بيج مغلوق اللون ديال التحت. جات الصراحة فنه، بصحة مولاتها، تلبسها بالصحة والراحة يا ربي ان شاء الله. كتشوفوا مفتيحه لتحت وتحتاني ما مفتوحش، هابط نيشان بالراندا، خدوم خديمه حتى لتحت، ما مفتوحش نهائيا. الصراحة جات واعرة، بالصحة والراحة اللي غادي تلبسها ان شاء الله. كاينه عاوتاني هادي خديمه الراندا، نتوما كتشوفوا واعرة في الكحل سيد الالوان. الصراحة جات top ديال ال top، واحد الخديمه الراندا اللي هي واعرة صراحة. نتوما كتشوفوا معايا الخدمة ديالها كيفاش جات. والتحتاني جوهره، قميص ديال جوهره، نتوما كتشوفوا جوهره مخدومة بالراندا بحال الطوق، يعني الطوق جاي في الوسط، الخديمه ديال الوسط وسطاني ديال الطوق جاي في الجنب لوايه وفيها الحبة، شي حاجة اللي زوينة. والتحت هابطة بالعقيق، حجر المهرس وديك اللوايه خفيفة حتى لتحت، فتيحات في الجناب، ولا تبغات فيها الفتيحات في الجناب. جديدات هانتوما كتشوفوا خدمة في اليدين، صراحة جات زوينة، الله يعطي الصحة المعلمات اللي كيخدموا معايا الرانطه، خصوصا هاد السيدة هادي اللي خدمت ليها الجليليبه، الخدمة ديالها ما عندي ما نقول، الله يعطيها الصحة وتبارك الله عليها. نتوما تشوفوا هذا القميص، قميص بجوهره جاي زوين، والخدمة نفس الخدمة اللي في اليدين نفسها اللي كاينه في هذا في الجلابه. خدمة العنق دايرة في العنق كامل. نفس الخدمة اللي مخدومين بها الكمايم، غير الكم جاي عريض بحال مخدوم بهاد الخدمة هادي كاملة، وفوق الضريس، وهنايا جا الضرس غير بوحدو في دورة الجلابه في العنق ديال القميص كذلك جاية الخديمه شي حاجة اللي زوينة الصراحة، جات فنه، بصحة مولاتها، تلبسها بالصحة والراحة ان شاء الله. ايوا ردوا عليا في ال commentaire كي جاوكم جليليبات ديال نهار اليوم، وما تنساونيش les likes، راكم كتنساو ال like، ما كديروليش les likes في الفيديو. نتمنى انكم ما تنسونيش في لايكات، وان شاء الله نصور شي حاجة اخرى. انا غير اي حاجة خدمتها غادي نشاركها معكم. راكم عارفين العواشر هادو كيكونوا خديمه الجليلبات وهذا كتكون كثيرة في هاد الوقيته هادي. ان شاء الله غادي اي حاجة خدمتها انا غادي نصورها معكم.